اليوم غادي نقدم لكم التيراميسو. غادي نبدا نيشان بلا ما نطول عليكم. اول حاجه كنحتاجوها في التيراميسو هو هاد البودوار، راه موجود في كاع في لي سوبر مارشي، كاين في بيم كاين في مرجان. انا هذا خديته من مرجان، جاني شويه رقيق على ديال بيم. المهم راهم فحال فحال. غادي نحتاجو هنايا انا ذوبت جوج ديال المعالق ديال النسكافي في الماء سخون وخليتها حتى بردات. عندي نص لتر ديال لا كريم فريش، كاين اللي كيديرها بالبيض، انا ما كتعجبنيش بالبيض سورتو ما كيطيبش. عندي هنايا 3 حتى 4 ديال المعالق ديال السكر كلاص، تقدروا ديروا سنيده، الحلاوه كتبقى على حسب الاختيار. كاين هذا الفرomاج ماسكاربون، الا ما عندكمش تقدروا ديروا فيلادلفيا ولا اي فرomاج بلون. انا غادي ندير لها شويه ديال لافاني. صافي هادشي اللي غادي نحتاجو. وغادي نحتاجو هكا فاش نديروه، تقدروا ديروه في ان مول داير، المهم كيبقى الاختيار ليكم نتوما. دابا غادي ندوزو نيشان للطريقه ديال التحضير. اول حاجه غادي نبداو بها هي لا كريم. اول حاجه غادي نديرو لا كريم فريش في لو بول كما كتشوفوا. تيراميسو بلا كريم فريش انا بعدا كيجيني احسن بزاف من البيض، واخا هي الوصفه الاصليه كيكون بالبيض. غادي ناخذ سكر كلاص، غادي نغربلوه. انا هنايا دايره سكر كلاص سبيسيال ماشي الاخر، كيكون هذا شويه ناقص حلاوه. انا ديما كنحاول في لي غاطو اللي كندير سورتو اللي غادي ناكل يعني في الدار انا وراجلي وبنتي، كنحاول نديرهم ناقصين السكر حيت راجلي ديابيتيك، واخا ياخذ غير جوج ديال المعالقات حيت الصراحه ما كيقدرش يشوف لي غاطو وما ياكلش. المهم انا غادي نستمر هكا، غادي نغربل هاد المعالقات ديال سنيده. دابا من بعد ما غربلت هذاك السكر كلاص غادي نخلي لا كريم فريش تطلع مزيان، نعاود نرجع معاه. دابا من بعد ما طلعت لا كريم فريش غادي نزيد عليها الماسكاربون. كاينين انواع ديال الماسكاربون، انا الصراحه هذا النوع هذا اول مره غادي ناخذه. لقيته في مرجان دايرين له واقيلا 24 درهم. كنت كناخذ واحد من قبل دايرين له 30 درهم. هذا الصراحه اول مره غادي ناخذه، ولكن القوام ديالو جاني تقريبا بحال الاخر، ما كاينش شي فرق. وغادي نشوفوا ان شاء الله في المذاق كيفاش غادي يكون. ودايوغ راه هو فرomاج بحال صافي. وغادي نزيد 2 غوت من لافاني. لافاني ماشي بالضروره ديروها، غير هو انا كتعجبني لافاني في التيراميسو. صافي وغادي نولي عاوتاني نطربو حتى يتميلونجا مزيان. صافي وغادي نبداو المونتاج ان شاء الله. دابا من بعد ما تخلط الماسكاربون مع لا كريم فريش مزيان كما كتشوفوا، كتولي اون كريم اللي هي عاقده شاده راسها مزيان. غادي نقي هاد الفوي صافي ونبداو ان شاء الله. هنايا غادي نبداو غادي نغطسو هكا الجهه الرطبه هي اللي غادي نغطسوها كما كتشوفوا، وغادي الجهه الحرشه هي اللي فيها لو سكر هي اللي تكون الفوق. دونك نغطسوه هكا مزيان ونستفوه. واخا يكونوا شي وحدات مهرسين ماشي مشكل، غير لاقيوهم.
حيت ضروري ما كتلقاو فيهم المهرس. وبالنسبه للقهوه كل واحد والاختيار ديالو، تقدروا ديروا غير نسكافيه كيف ما درت انا، تقدروا تخلطوا كابوتشينو وديروها. اللي كيعجبو يعني النسبريسو يقدر يديرها في لا ماشين اللي عنده لي كابسول. يعني بالنسبه للقهوه كل واحد كيبقى الاختيار ديالو على لو غو ديال الكافي اللي كيعجبو. انا حاليا متوفره عندي غير نسكافيه هي اللي درت. صافي كنبقاو نستو هاد لي بودوار بحال هكا حتى كنكملوهم. انا عندي هاد لومول اصلا هي صغير، ومع بينا غير انا وراجلي وبنتي، ما كنبغيش ندير واحد كبير. يعني القياس ديال غناكلو فيها يومين، ودايا تقريبا بحال كناكلها غير انا وبنتي حيت راجلي ما كياخذش السكر بزاف. صافي كنستمروا بحال هكا، وغادي نديروا لا بروميير كوش ديال كما كتشوفوا. نديروا لا بروميير كوش. اوبس شي مشكل. صافي بحال هكا وكنقادوها. اللي كيبغي لو غو ديال الكاكاو ميغ يديرو يعني كيدير هاد الطبقه يدير واحد لاكوش ديالها عادي، يدير عاوتاني لي بودوار. اللي ما كيعجبوش يخلي حتى للتالي كيف ما غادي نوريكم. صافي المهم غير اون بتيت كوش هكا. انا حيت ما عنديش المول عالي بزاف داكشي علاش ما غاديش المهم تقادو بحال هكا. تقادو بلا سباتول صافي. ونعاودو نديرو نفس المرحله اللي درنا في الاول. نبداو عاود نستفو لي بودوار، نحاول نخدم بهادو اللي صحاح، عاد نخلي هادوك اللي مهرسين هما اللي غادي نكمل بهم. بالنسبه للتيراميسو تقدروا توجدوه حتى في دافيغين صغيورين فرديين. تقدروا ديروه ان دسر الا كانوا عندكم الضياف، تقدروا ديروه الكوتي. المهم كيبقى كل واحد والاختيار ديالو. انا كيعجبني في الفطور كنفطر به، كيعجبني ناخذ ان مورسو وندير معاه قهيوه. صافي يعني كيشد ليا تقريبا حتى الوقيته ديال الغدا، ما كنحسش بالجوع، كيقهم. صافي غادي نبقاو مستمرين على هذا الشكل حتى غادي نساليو. صافي هنا كما كتشوفوا كملت بهذوك الطريفات اللي مهرسين، وغادي نعاود ندير لا دوزيام كوش. صافي وغادي نقادها. وإلا شاط لكم تقدروا تصوبوا تخليو هاد لا كريم تصوبوها في دافيغين. انا غادي نصوبها في دافيغين وحتى نسالي ان شاء الله، وغادي نوريكم كيفاش جا. صافي غادي نكمل بحال هكا وتنقادها، ومن بعد نمسح هاد الجنيدات هادو
العجينه قياس واحد، هاد الجنين باقي. انا هاوش يعني راه شاط لي لا كريم، غادي نصور نديرها في واحد لابوشادوي وغادي نخدم بها. دابا غادي نطوي هاد الجنيبات هادو. صافي وكما كتشوفوا درت في هاد البوش جوطابل داكشي اللي بقى غادي نزوق به الوجه، واللي بقى غادي نديرو في الفارين. صافي دابا غادي ندير عليه الكاكاو من الفوق وغادي نديروه يبقى في الثلاجه حتى للصباح ان شاء الله. اللي ما عندوش الكاكاو يقدر يدير كاوبال. وبالنسبه للكاكاو راه فيه جوج ديال الانواع، كاين اللي لونه مغلوق بزاف هو هذا، وكاين اللي لونه ماغون مفتوح تقريبا بحال الكاوبال. المهم اللي متوفر عندكم هو اللي غادي ديروه. انا هذا هو اللي متوفر عندي، هو اللي درت. صافي دابا غادي نطوي هاد الجناب هادو صافي وندخلها للثلاجه تبقى ليله كامله. انا دابا هادي العشيه باش صوبتها، وان شاء الله حتى للصباح نحطها في الفطور. وبالنسبه لهاد القهوه اللي شاطت ما تلوحوهاش، انا ملي كنصوب التيراميسو كتشيط لي بحال هكا القهوه كنحطها في كويس صغير وكنخليها هكاك عريانه في الثلاجه. صافي كتبقى هكاك عريانه في الثلاجه باش كتحيد لي كاع ديك لي زودور اللي كيكونوا في الثلاجه، وباش ريحه حاجه ما كتلصق في حاجه.